نتوما ما شاء الله كيفاش كيجي، شفتوه تيجي رائع داك الحامض وكيجي طايب وزوين. هاي الجليده. وجابو لذيذ لذيذ لذيذ، ذقت منه زوين طيب. لاباس عليكم بخيرين هانيين الحمد لله وشكروه. اليوم جيتكم غنطيب اوراتا على الطريقة. ديك المرة كندير لها الملحة، فرشت لها الملحة غليظة وغطيتها بها ودرتها في الفران، تجي ولا اروع زوينة بزاف رطيبه. وهاد المرة غندير فيها ندير الحامض لداخل وروزمارينو، اليازير والثومه ندخلها لداخل، اليازير هذا الاخر ما عرفتش فين كاين المطموم. هنايا درت الحامض، عصرت الحامض هنايا ودرت الثومه والبزار والخرطوم، ودرت الثومه قطعتها طراف صغار وزيت البلدية، وانا خلطت دابا هنايا. وهذا هو الحامض اللي قطعته طراف والثومه وجوج بصلات غنقطعهم نفرش بهم هنايا وندير في الفران، ومن بعد انا نوريكم كيفاش الطريقة. طريقه سهلة ماشي واعرة. غندير هاد الحامض هنا لداخل والثومه واليازين ندخلو لداخل ونغطيها بداك الشيء. وهاد العطريه اللي درت هي ندير واحد شوية هنايا لداخل وندير من الفوق ديالها. ودابا نوريكم الطريقة. المهم انا قطعت البصله فرشتها هنايا، ندير عليها واحد شوية ديال الملحة، نديرها هنايا. هاد الملحة مزيانه، هادي طبيعية يعني راه زوينة، هادي ما حاراش ما والو. ندير شوية ديال الزيت، زيت المائدة شوية، الحوتات ها هما، ندير الحامض، الثومه، ندير بدل اليازير تا هو، ولا كان ورقة احسن يكون داك العرش، دير العرش لداخل، ولكن حتى هذا مزيان ماشي هكا. ونديرو الثومات، كيعرف الحوت تيبغي الثومه، نديرها شوية اللي درت لاصوص اللي صوتو قديتو هنايا، نديرو وحده، نديرو الثانية حتى هي. المرة ندير القامية الأولى، حامض، زير، دويمات، واحد الطحينة ديال هادي، نديرو هنايا، حط الثوم هنا، بحال السعيلات هنايا. ديال هاد العطرية درت، شوية ديال الماء، شوية عشبة هكاك ندير بها لي باش ونغطيها بالكاغط والالومنيوم ونديرها في الفران. الحامضة حتى هي بقى حتى هي ديرو هنايا. هكا كندير واحد البزيوه الحار. غنزيد مزود الحار، واحد المعطيشه وفلفله غنقطعها حتى هي طرف حتى هي وغنزين بها هنايا. انا بعد ما قطعت فلفله رقيقه هك كامل تعرفوا تقطعوها، ماشي انا غنوريكم كيفاش تقطعوها. ها فليفله انا نديرها دابا هنايا، نزين بها هنا. فلفله غطيب وتبقى رقيقه كما غتبان كاع. نتمنى تعجبكم هاد الجخريطه اللي تندير. معطيشة هي راه قطعت اطراف هكا. وواحد المزيود ديال الحار هنايا في الوسط ديالو. دابا فاش كملتها مليحة هادي غتدور بحال ما هكا وهي تطحن سير بلاص. مزيانة ما حاراش هادي، ماشي مالحة بزاف تدير صافي. دابا هكا ونغطيها بكاغط، نردوها الغليقة ديالها هي هكا. الديكور ديالها زوين الصراحة. ها هي كتجي. دابا نديرو نغطيها بالكاغط ديال الفران والالومنيوم ونخليها واحد الساعة، من بعد من هذا غنديرها في الفران. غنوجدها صافي، نخليها دابا هكا. الحوت راك كيما ترقد كيما تيجي مزيان. ايوا من بعد نوريكم كيفاش غتجي الشكل النهائي. دابا ها هي موجودة، ومن بعد من واحد الطيب نوريها لكم. ها الكاغط قطعتو، الكاغط والالومنيوم. وصافي نغطيها نخليها موجودة ساعة ولا هكاك، ولا قربت عاد نديرها في الفران. بعدين نوريكم الشكل النهائي. يلا السلام عليكم. طلقت خيزو ودابا تنصوتي فيه، درت شوية زيت البلدية والثومه، وانا غندير عليه دابا واحد شوية القزبر، وهي طرات هي دير السلاطه هي طرات شوية غنديرها حتى هي شراقه مع الحوت اللي درت في اللاطه. ها هو دابا درت عليه القزبر باش نخليه يتشحر مزيان حيت déjà كتسلقطو. من بعد منها غندير الطريقة ثانية بطاطا نديرها ثاني بحال ما هكا. ها هي وجدت دابا الطوبسيل، دابا بقى ليا بطاطا نديرها حتى هي ونوريكم الطريقة. ها هو بعدا من ما خرجته من الفران شي 45 دقيقة اللي درتها في الفران، وبطاطا اللي كنت وريتكم كنت نسلق فيها هي هذه، ها هي صوتيتيها. صوتيتها حتى هي. خيزو ها هو حتى هو اللي كنت صوتيت. رائع، انا جيت جيعان وباغا ناكل. وشوية الهريسه ضرورية، وهاد الخضرة حتى هي مديرة حتى هي هناك. نتمنى تعجبكم. يلا ختميتيه. الا عجبكم ما تنساو. بحرا جيت جيعانه لقيت الغدا طيب الحمد لله، الله يعطيه صحيحته. الا عجبكم هاد الغديوه اللي حضر معكم الزوج ديالي، ما تنساوش تشاركوا معنا وتفعلوا الجرس وديروا like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خليت لكم الراحة.